تقريبا صار اسبوعين من انفتح واحد من اشهر المطاعم المندي بالعراق، وتحديدا بكربلاء. فصار اليوم جمعة، فقررنا نروح نجربه احنا والاصدقاء. ويخلون المندي ساعات طويلة حتى يطلع فد شي مرتب وطيب. طبينا للمكان وقلنا لهم شنو عندكم وجبات ضخمة؟ قالوا عندنا نص خروف حاليا بالحفرة يكفي عدد هواية. وما كذبنا خبر ونزلناه، بس قبل ما ننزله قلت صوروا الاكل من جوا حتى اراوي المتابعين ويشوفون شلون تسوون الاكل من جوا. وبعدها تعرفنا عليهم وعلى الشيف اليمني ابو غريب، وكان رجال اريحي كلش. اذا شفتوه هناك فسالفوا وياه، راح يغير مودكم. وبعدها طبنا للخيمة على شكل اكواخ هم مسويها هناك، والمكان كلش حلو. وجا الطلي وجا ابو غريب وياه، وبدينا نطلع عضلاتنا هنا. وشوفوا لي اللي ما مجرب اللي ويا اللحم تفوته كلش، لان طعم رهيب. وهنا برزوا عضلاتهم الشباب وبدينا ناكل. وبعدها طلعت يم ابو غريب مواهب، اجى قاعد يمنا وخربنا من الضحك. هسه راح يشوفون مواهب ابو غريب، بعدين اراويكم مواهب ابو غريب. واللحم هنا كلش طيب، واذا تسالون على سعر الطلي فيحسبون الكيلو 25. اللحم ذايب، وشوفوا علاوي ما قصر هنا، بيس بالطلي.